نقلب على الناس اللي غادي نخدم معايا ونشوف les CV ديالهم وندوز l'entretien، خصني نلقى المحل اولا ندير site internet اولا. كيبدا كيقرا كيقرا، هو كيقرا وانا كنشوف الطاقة ديالو كتهبط هكا. ساعة ساعة كنقول لها: جا الشريف، جا الشريفه، قول لي كي كتحسي دابا حيت كتقراي ليا ال business plan؟ ناري راه ما قديتش نقولها لك، عرفت واحد الخلعه، قلبي كيضرب يضرب يضرب يضرب، واحد الكره هنايا، عرفتي يدي بداو كيفزقوا. قلت لها: علاش؟ قالت لي: جاني هادشي بزاف عليا، يا راه باغا ندير هذا المشروع ولكن راه ما عرفتش، ما تلفت تلفت، ما بقيتش بان ليا منين غادي نبدا. ايوا اللي بغيتكم تعرفوا، هادشي عادي، اي واحد بدا شي مشروع وبدا بال business plan غادي يوقع ليه نفس المشاكل. علاش؟ حيت ملي كتبدا ديال كيفاش غادي نبدا هذا المشروع، كتبدا ايوا باش تبدا خاصك وخاصك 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 وخاصك، و le cerveau ديالو غير كتبدا تقول له خاص خاص خاص، كتبدا تشدو.